السلام عليكم. أهلا بكم في الجزء الثالث من درس إنشاء تمارين التفاعلية عن طريق الهوت بوتيتوس. بعد ما شفنا تجي كويز وتجي كلوز، في هذا الجزء الثالث هنا راه تجي ماتش وتجي ميكس وتجي كروس. نبداو بتجي ماتش. تجي ماتش هو لا ميز اون اسوسياسيون، يعني تمارين الربط. إذا نبداو أول شيء كنديرو لو تيتر، العنوان. لي تيب دو فراز. هنا غادي ناخدو اللي غيكونو فيكس، لي زيليمون اغوش يكونو فيكس، واللي تيكونو ادروات هما اللي كنديبلاسيوهم. كيال بو سبيك تاكل. Deuxième phrase. Le premier élément, on dirait la phrase. La phrase interrogative. Interrogative. Deuxième élément. La phrase exclamative. Le troisième type de phrase. La phrase, par exemple, déclarative. Au dernier type de phrase, la phrase impérative. إذا هنايا درنا لي فراز، وهنا لي تيب دو فراز، وهنا اللي كنديبلاسيوهم هما اللي جاو هنا في لي زيليمون دو دروات. هنا لي بارامتر ديالنا دائما كنريغلوه من هنا، لي بارامتر ديفينير. هنايا لي كونسيل لي فراز ديكلاراتيف، هنا درنا لو سو تيتر لي فراز ديكلاراتيف. هنا لا كونسيل غولي شاك فراز ا سون تيب دو فراز كونفونابل. هذه هي لا كونسيل. نجي هنايا لا ميساج، هنايا كندير كنجي بون طرافاي، هنا بون موفي ريبونس اكسيتيرا. هذيك لي بارامتر درنا هنايا فيريفيي اوكي. هنايا كتلقى بلونغلي ديك الفراس بوطون سويفون، هنا سيبريمي افاسي لا باج سويفونت نيكست بيج الى غيره. اذا هادو كاع شناهم لابارونس، هادو كاع لي بارامتر شناهم. بقا نسجلو التمرين ديالنا، كنمشيو نسجلو مباشره هنايا باش يعطينا ديك لو ليان اش تي ام ال. هنايا غادي نسميو مثلا لي تيب لي تيب. هنا ما كنديرش لاسباس باش ما يتعكسش يبدا فراز، ما خصنيش ندير لاسباس. لاحظوا معايا سجلنا العمل ديالنا، قالك فواغ دون نافيغاتور ولا هذا. حنا نديرو لي غيان، غنمشي نشوفو مباشره في البيرو. ها هو باش نفتحو بالنافيغاتور اللي بغيت انا. اوفرير، غادي اوفرير بفايرفوكس. نصبرو عليه شويه. اذا هاد التمرين ديالنا جي ماكس. هنا quels sont les jeux qui amusent les enfants. اذا هذا هو التمرين ديالنا. مثلا فراز اكسكلاماتيف ديال فوق، فراز ديكلاراتيف هنايا الثانيه. فراز نحاول نغلط باش نشوف شنو غادي يعطيني. فراز انتروغاتيف هنا، فراز امبيراتيف هنا، ونفيريفي. اذا هنا قال لك فوتر سكور 25% ديزولي، يعني عاود. اذا لاحظوا معايا هادو اللي صحاح تيبقاو هنا، لي كوريكت تيبقاو هنا، اللي هنايا
اذا امبيراتيف خصني نحيدها من هنا وندير الانتيروغاتيف هنا ولا فراز امبيراتيف هنا ميكس يعني لا mettre en ordre des mots لا دي فراز. هنايا اول شيء ناخذ العنوان مثلا، ناخذ دائما لو تيب ديال لي فيت ناخذو عاشوراء. هنايا غادي ندير تيب دو فراز. اذا هنا لاحظوا معايا هنايا نكتب لا فراز اللي غادي مثلا لو جور d'Ashura. ندير اونطري باش لي فراز ما خصهمش نكتبو مقادين، اللي غادي ترتبو خصني ندير اونطري باش نكتب لا فراز اخرى. لي بارون achète ندير اونطري واش اشيت ديال التكست دي gâteaux et des friandises. إذا لاحظوا معايا هنايا انا رتبو بهذه الطريقه، كل واحد يقسمو على حسب داكشي اللي بغا هو. هنايا ها هو التكست ديالنا هنايا من هنا بارامتراج كما قلنا راه ديجا مصيب، يعني ممكن تسجلو مباشره هنا ولا حنا نسجلو باش يعطينا داك لاباج ديناميك، باش يعطينا الصيغه ديال HTML. حنا كنمشيو لهنايا نعطيو مثلا نقولوا ليه نسميوها عاشوراء اونجستري في البيرو. توجور فاكو حيت الكومونس باج ماجي نقول ليه وي. هنا قال لك تي فو فوار هذا جو فو ريان. نمشيو للبيرو ونشوفو ها هو هذا التمرين ديالنا عطانا بصيغه الاش تي بي ال، ونمشيو نشوفوه نفتحوه بالفايرفوكس نزادرو عليه شويه. اذا ها التمرين ديالنا، ها لو تكست اون ديزوردر اون فا ميتر اون اوردر. مثلا لو جور دو عاشوراء، les parents achètent des jouets à leurs enfants et organisent une fête et offrent à leurs invités. La dernière phrase. Des gâteaux et des friandises. هنايا je vérifie d'un 100%. هنا تعطيك بغيت غنكومونسي عاوديه من الاول. اذا ها هو عطاني ترتيب اخر. لاد كتعاوني راه حلت في شي جمله ولا هذا. اذا هذا بالنسبه للجي ماتش. بقى اخر واحد جي ميكس. هذاك جي ميكس جي كروس هذا لي مو كروازي تا هو مهم مزيان. هذا لو مو كروازي انا كنقول لكم ملي يكون عندكم لو تيم ديك لا بواطامو ديك الكلمات اللي خصهم يشدوا التلاميذ كتحاول تروجها هنايا. اذا اول حاجه كتبدا بها كتمشي هنايا لاغري كدير جينيري انغري اوتوماتيك، يعني كتعطيه هو يصيب اوتوماتيك تيصيب لاغري. كدير جينيري هنا كنعطيه لي مو. هنا تيقول لك الماكسيموم ما خصكش تفوت 20. انا مثلا نعطي لي مو نقولوا ليه حنا الكلمات اللي بغينا نروجو سيرك فات جوا لا جوا مثلا لا جوا غاتو مثلا مارياج كادو نقول مثلا نزيدو كلون. نزيدو شكون كلون. هنا بغيت نروج هاد الكلمات هادو.
هنايا كنمشي كنقول جينيري لاغري باش يعطيها ليا. لاحظوا معايا ها هو عطاني لاغري كيفاش خصها تكون. هنايا شنو بقى ليا؟ بقى ليا التعريف ديال كل كلمه. نمشي لديفينيسيون. هنايا عندي مارياج نقول ليه فيت مثلا فيت كيولي non une femme. مثلا فيت كيولي أنا فيت فاميليا كيولي ندوزو مثلا سيرك lieu par exemple où on présente des spectacles par exemple pour enfants. كل واحد غادي يدير التعريف ديالو. ندوزو مثلا كادو نقول ce qu'on offre à une personne qui organise par exemple une fête. نتوما غادي تشوفوا على حسب التعريف اللي غادي يفهموه التلاميذ. هنايا كملنا لوريزونتال. ندوزو الفيرتيكال عندنا الفيت نقولو ايفينمون les événements par exemple réjouissants. Dire ok. Deuxième mot vertical, la joie, sentiment. De bonheur par exemple. Sentiment de bonheur. Okay. وقالنا هنايا gâteau pâtis. Qu'on prépare dans les fêtes. عندنا هنايا كلون qui amuse qui les enfants le cirque. ملي كملنا تعريف هاد لا ديفينيسيون ديال كل مو كندير اوكي. اذا هنا كملت تقريبا لاكري ديالي. كنمشي بارامتراج قلنا راه ديجا مصايبينهم.
التي نشوفو هنا لي فيت. هنايا كندير لا كونسين كومبليت لاغري. لي ميساج راه جاوب مزيان. كنقول هذه بالنسبه بور لا ديفينيسيون هذا لين اوريزونتال لين فيرتيكال اكسيلون الى غير ذلك. البارامتراج اللي تيكون هادي ديال لي بوطون داكشي. هنا اللي تيبان هي لا كونسين لو تيتر هو لي فيت وهذا كتقول لي كومبليتي لاغري. كندير اوكي. هنا كنمشيو نعطيو باش يعطينا ديك لو لين اش تايم كنسجلوها بهاد الطريقه هادي. هنا قلنا لي فيت لي فيت نسجلها في البيرو انريجستري. اذا هنا حيت درنا لاسباس يعطيني هذا كنقول ليه غيان. كنمشي نشوف انا لي فيت كنفتح النافيغاتور ديالي بالفايرفوكس او جوجل كروم. نتوما تيبقى لكم هنا نشوفوا اخر تمرين ديال جي كروس. جي كروس ها هي لاغري ديالي. هنايا ها التيتر وها لا كونسين كومبليت لاغري. نمشيو مثلا بان شنو قال لك ان ايفينمون ريجويسون. مثلا نقول ليه فيت ندير اونتري نيميرو 2 سنتيمون دو بونور نديرو لا جوا. مثلا ما عرفتش نقول ليه ما عرفتش سنتيمون يدير جي وغادي نعرف بان راه لا جوا. يمكن لك تستعمل قلنا لاد باش تساعدك في استكمال ديك لاغري ديالك. نيميرو 3 فيت فاميليا كيغلي بين هذا غادي تكون مارياج اونتري. نيميرو 4 pâtisserie qui prépare qu'on prépare dans les fêtes les gâteaux. Gâteau. De l'entrée. Numéro 5 horizontal où on présente des spectacles pour enfants. On a spectacle site ماشي مشكل. ندير ليد كتبدا بالسي غادي يعاوني يكون فيه ليفينمون بور كي ام لي زونفون كو ام لي زونفون سا فا دير ان سيرك بور enfants. هنا نيميرو 6 horizontal. هنا عطيني horizontal و vertical. ها l'horizontal ce qu'on offre à une personne qui organise une fête. هنايا غادي نديرو كادو اونتري. بقات لنا اونتري. بقات لنا هادي الفيرتيكال. ما عرفتش انايا كي نقول لي عطاني سي ال عطاني جوج ديال الحروف. مثلا نقول لي بلون اونتري. انا كملت لاغري ديالي كنمشي نفيريفيها من هنا. اذا اكسيلون فوتر سكور اي 90%. اذا هذا كل شيء بالنسبه للتمارين اللي بقاو لنا. ديك ديال الهوت بوتيتوس ديك 5 تمارين. جي كويز وجي كلوز وجي ماتش وجي ميكس وجي كروس. اذا هاد تمارين مهمه وكنتمنى بان هذا الدرس يكون استفدتوا منه وشكرا.